انا وابن عمي على الغريب، وانا والغريب على ابن عمي. okay. عمك؟ لافتنا ضدي مو منفوش بيك. انت ابوكم اخو؟ ايه. شلون؟ ايه، احنا واحد. احنا كلنا واحد ان شاء الله. شلون؟ ابويا وابو محمود واحد، بس هو من امه، انا من غيرهم. اخوان، دخت والله. هسه احنا افتهمنا، داعش راح يفهم. يعني انت اخ؟ لا، بس ابويا وابوه نفس الشيء. انا اخو هذا حس حسن اي، يعني احنا اثنيناتنا، يعني امي تختلف عن ام حس حس، يعني ام بس ايه، بس غير ام. امي ابو تزوجت. واحد، ابو ها؟ واحد بعد اخ. نعم. ابوك اذا واحد كمان تصير اخ. شلون يعني؟ يعني اذا مثلا اني ابوي خلف من غير ام. ايه، ليش ما أنت قلت لي اسئلة غبيه؟ مو يلا تفضل، ايه. اني اذا ابوي خلف baby من غير ابوك يخلف baby؟ شلون ابوك يخلف baby؟ ابوك يعبل؟ ولاده طبيعية لو لا، يخلف مع غير بنت. اه، يعني ما يخون من امك، يعني يخون إيه، امك. مثلا اذا يخون امي يخلف baby، هذه اخوي. ايه، انا ابويا خان امي ويا ام حسن. يعني حس حس بدون. ابوك ايش قد ما عنده ذوق. بس ابويا تورط، ابوك ايش ورطة؟ السحر وما يعمل يا اخوي، السحور. انت عايش توخر راسك، ايش بيك؟ لا حجي، ما عندي stand. وعليش يعني لما تضحك لا تقع بالقاع؟ لا، مو جاي يدخن. زين، شلون انت بالهوتيل وتدخن؟ ها، انت وين محمود يا ولد شلب؟ لا تقول كده، حس حس نفس الابو. لا، علي شلب مو على ابوه. لا، انا ايه. انت بربيل؟ اربيل ايه. يا أبو. بس واحد داز لك اسد. شنو قصدك؟ شو تريد؟ يعني تعال لي الساعة 3. وين اجي؟ تعال الفندق. استغفر الله، ايش يصير هنا؟ عشيني عشيني عشيني، أكلني. تحكي انت؟ لا، مو انا على بيتهم، يعني عشيني، جيب لي اكل عشاء. انه انا يعني انا بنفس المنطقة اللي هو بيها يعني. ابو فهد سوى خدمة لحمه بعجين 24 ساعه، راح ادز له. الساعة 11 مريض. ها؟ دعاء. نعم. وين مختفيه؟ والله موجودة، بس انه.